بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. حسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. حسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. حسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. حسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. حسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. حسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. حسبنا الله ونعم الوكيل.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.